ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ طبعا زي ما هو واضح انا هتكلم النهارده عن تجربتي مع اختبار الايلتس. إيه حضرت ازاي، النصائح المهمه اللي انا هديها لكم، ايه المفروض السكور اللي انت تجيبه عشان تعرف تقدم على الجامعات هنا، وهل الالماني انت محتاجه معاه ولا لا. يعني لو الجامعه مثلا انت رايح تدرسها بالانجلش بس، هل انت محتاج الماني ولا لا؟ فنتوكل على الله ونبتدي كده. وبالمناسبة برضه هوريكم في آخر الفيديو أنا جبت كام السكور، يعني على يعني دي هكون في حتة السكور وأنا بقول إن أنت المفروض تجيب سكور كام مثلا أو ما تقلش عن السكور ده. فخلينا كده نبتدي بحاجة بسيطة، اللي هو إيه هو الاختبار ده أصلا. تمام. الاختبار ده تقريبا من أهم الاختبارات بتاعة اللغة الموجودة على مستوى الكوكب أو على مستوى العالم، علشان لو أنت عايز تكمل دراستك بره باللغة الإنجليزية بس لازم الاختبار ده يبقى معاك. في حاجة موازية ليه اللي هي التويفل، تمام، أو يعني أيا كان إيه هو، لكن ما بيطلبش قوي زي ما الآيلتس بيطلب يعني أنا فاكر. ولو انتوا دخلتوا على موقع دي دي او شفت فيديو دي دي، هتلاقوا مثلا لما انا كنت بدور على متطلبات الجامعات في مثلا اللانجوج ريكويرمنتس، بشوف دايما اللي هو ايلتس ممكن ساعات يبقى ايلتس مع مثلا تويفل مع مثلا مش عارف ايه كده تاني، مش الاتنين سوا، لا هو بيقول لك ده يا اما الموازي ليه بالسكور هنا. تمام. بالمناسبه يعني الجريدنج بتاع دوت مختلف عن ده. يعني الايلتس بيبتدي من اول زيرو اللي هو انت ما حضرتش الامتحان، لحد 9 اللي هو يعني انت اصلا نيتيف سبيكر اللي هو دي لغتك الام. انما تويفل تقريبا بتبتدي من زيرو لحد مش عارف 200 وشويه، او يعني دوت يعني توزيعات مختلفه ودي توزيع مختلف. فمثلا بيقول لك انا عايز ده مثلا المساوي ليه بده، لكن الاتنين سوا لا، مش بيطلبوا الاتنين سوا، هو بيكون واحد بس هو يعني كافي. لكن على الاغلب الايلتس هو اللي بيطلب دايما يعني. فلو انت رايح تدرس انجليزي في اي حته ده لازم يبقى معاك. طب نيجي على قصتي مع الانجليش ومع الامتحان نفسه، ومنها هقول لكم انا ازاي حضرت الامتحان. تمام. مبدئيا يعني انا تعليم حكومي عادي جدا. وتقريبا يعني عمري ما استخدمت اللغه في حياتي حتى لحد الوقت اللي انا جيت فيه هنا المانيا. يعني انا ابدا ابدا لا انا اتمرنت على اللغه ولا اتكلمت انجليزي ابدا في حياتي لحد ما جيت البلد هنا. وده طبعا يعني عمل لي مشاكل كتير جدا حتى لما جيت هنا. يعني جرامر غلط جدا، نطق غلط جدا، وكنت بعك الدنيا عك يعني. لحد دلوقتي حالا برضه لسه اني بعكها بس اتحسنت. يعني لحد دلوقتي حالا لو انا هبتدي اتكلم مع اي حد انجلش هنا، لازم يعني اقعد اول حاجه 4 دقايق كده اسخن كده شويه، عشان كده عشان بعد كده اعرف اتكلم بسرعه او ارمي الكلام من غير ما افكر. انما مثلا ان هو يعني اسلم على حد ارمي كلام من غير ما افكر كده على طول في اول لحظه، لا يعني محتاج ان انا اسخن شويه يعني. انما مثلا لما جيت في الاول خالص كانت طينه حرفيا لكن المهم انا مثلا فتره المدرسه كلها وفتره الثانويه كلها، يعني انا اصلا كنتش مهتم باللغه ديت، ولا حتى كنت بحضر في اي حصص، ولا حتى كنت باخد دروس ولا اي حاجه. يعني كنت انا مقضيها بالبركه كده، يعني حرفيا دعاء الوالدين. تقريبا بدات اقول ها يعني كده، وبدا الانجليش بتاعي يعني يتحسن سيكه كده بسيطه اول ما دخلت الجامعه. اللي ما يعرفش، انا درست تجاره انجليش في مصر، فطبعا الجامعه بالانجليش، فاللي هو يعني كان في عندنا كورسين انجليش يعني في الجامعه برضو، اللي هو ما ركزتش فيهم قوي ومش مذاكره قوي، لكن تقدروا تقولوا بدل هي اللغه حواليك او انت يعني في بيئه فيها اللغه هتتحسن عندك يعني غصب عنك. لكن اكبر عامل فرق معايا في اللغه تماما هما السنتين بتوع الجامعه اللي في مصر. مش عشان خاطر الجامعه، لا، علشان انا كنت بدات استخدم اليوتيوب كتير جدا، وكان كل المحتوى اللي بتفرج عليه انجلش، كان كل حاجه بشوفها انجلش. يعني المحتوى العربي اللي بتابعه قليل جدا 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 يعني. المحتوى مثلا البرمجه او مثلا الماركتينج او اي محتوى مثلا بيزنس كنت انا بتفرج عليه، اي كورسات مثلا بيزنس كنت انا باخدها اونلاين كانت كلها بتبقى انجلش. فده اللي كان بيحسن معايا اللغه، لان انا ساعات كتير يعني او اوقات كتير جدا مثلا كنت اتفرج على فيديوهات وحرفيا مش عارف افهم نص الفيديو، فكنت بفتح اللي هي السبتايتلز اللي هي علامه السي سي اللي في الفيديو، كنت اشوف الكلمه اللي انا مش عارفها واقعد ادخل واترجمها وبتاع واشوف النطق ازاي وانطق معاها. فتقريبا السنتين بتوع الجامعه في مصر وفرجتي على يعني في خلال الفتره ديت انا كنت بتعلم كتير جدا اونلاين مع نفسي، هو ده اللي فرق في الانجليش بتاعي. نرمي بقى كده قدام شهر واحد شهر اتنين اول لما انا ابتديت اجهز الورق بتاعي علشان خاطر ابدا اسافر. وقتها كان رمضان تقريبا، يعني انا مش قادر يعني مش هقدر افتكر التاريخ بالظبط، لكن هو كان شهر 4 شهر 5. انا كنت يعني بقول ان انا لازم اجهز كل ورقي قبل ما رمضان يدخل، لان انا اول ما رمضان يدخل انا هقعد في البيت مش هنزل مشوار،
لا انا هنزل في الصيام وفي الحر والمرمطه دي، لازم اخلص امتحان الايلتس بتاعي قبل رمضان، ولازم اخلص كل ورقي قبل رمضان. طبعا يعني المضحك ان انا عملت كل ورقي في رمضان يعني. المهم حطيت لنفسي حوالي شهرين اجهز لامتحان الايلتس. خطتي مشيت كالتالي: انت دايما لما بتقيم في حاجه، اللي هو يعني بتركز على حاجه او بتهدف في حاجه، لازم تعرف انت بتبدا من فين، او انت فاهم اللي هو هتشوت من فين، وتعرف هدفك فين. فانا كان بالنسبه لي لازم اعرف فين الستارت بوينت بتاعتي، يعني اللي هو يعني انا ايه النقطه اللي انا هبدا منها. فكان اول حاجه عملتها ان انا دخلت شفت امتحان اونلاين فور فري. في طبعا امتحان تبع البريتش كونسل، ده المكان اللي انت بتعمل فيه الامتحان بتاعك. لكن ده كان بفلوس، كانت تقريبا 750 جنيه او 1250 جنيه، حاجه يعني في الرينج دوت، فهو يعني كتير. فقلت لا، هشوف حاجه اونلاين بديله وخلاص. فالمهم يعني دخلت شفت امتحان، يعني امتحانات اونلاين، ولقيت يعني حاجات كويسه وفور فري تمام. ممكن تكتب فاهم ايلتس موك اكزام فري اونلاين، او ممكن تكتب مثلا ايلتس تيست فري اونلاين، او كل الكلام دوت. فيعني دخلت اخترت واحد، اخدت الامتحان. كاتبا اخد مني وقتها مش عارف ساعه وربع، ساعه ونص، اللي هو يعني انه مش زي الامتحان الحقيقي. الامتحان الحقيقي اطول من كده بكتير. وشفت السكور بتاعي كام، لقيت السكور بتاعي حوالي 4.5 او 5. ده يعني للاسف ما يأهلكش لاي حاجه هنا في المانيا. لازم اقل حاجه على الاقل 5.5 علشان تبدا تعرف تقدم على كذا جامعه. لو انت جبت، يعني دي بقى عموما كده، لو انت جبت اي حاجه اعلى من 7.5، انت كده تمام فتح لك كل الجامعات انك تقدم فيها. لو جبت حاجه اعلى من 7.5، انت مش لازم تجيب 8 ولا 8.5 ولا 9. ما حدش اصلا بيجيب 9 يعني، عشان بس نبقى متفقين. الناين ده معلوم معناه ان دي لغتك الام. انت اصلا لو دي لغتك الام، انت مش هتحتاج تعمل امتحان، انت بتقدم على الجامعه على طول وبتتقبل فيها. يعني تخيل كده مثلا انك رايح مثلا تدرس في جامعه مثلا في مصر، وليكن مثلا عين شمس اداب مثلا، فاهمني؟ ويقول لك لا عايزين امتحان عربي يثبت انك بتعرف تتكلم عربي. طب هو يا جدعان انا مصري، فلو مثلا انا بتكلم ايه اصلا؟ هيروغليفي؟ انا بتكلم عربي. هي دي نفس الموضوع. فلو حد جاي مثلا بريطانيا او مثلا امريكا وهو يعني متجنس، او مش متجنس، اللي هو يعني ابن البلد، مش مطلوب منه الامتحان دوت، اللي هو يعني معلش يعني انت هتتكلم ايه تاني غير الانجليزي؟ تمام. فمحدش بيجيب 9 ديت، هي 9 دي اللي هو يعني رمز كده وخلاص. انما هي دايما اعلى حاجه اللي هي 8.5 يعني. فانت مش مطلوب منك الرقم ده، ولا حتى مطلوب منك 8. انت لو مجرد ما انت تجيب 7.5، انت تعرف تقدم على كل الجامعات اللي هنا حرفيا. تمام. فانا لما عملت التيست ده زي ما انا قلت، جبت 4.5 او جبت 5، فقلت لا لازم نشتغل على الدنيا دي اكتر بكتير. فابتديت طبعا اشوف ايه التايل اللي واقع مني، ايه قصدي البارت اللي واقع مني. في عندك 4 بارتس في الامتحان. اول حاجه السبيكينج، تاني حاجه listening، الريدنج والرايتنج. انا كان بالنسبه لي اسوأ حاجه هي الريدنج. مش عشان خاطر انت مش بتعرف تقرا، لا، بس يعني اللي هياخد الامتحان دوت او بيبدا يحضر الامتحان ده هيفهم قصدي. الريدنج بيبقى قطعه ضخمه جدا جدا جدا. تمام. مش الغرض منها انك تقراها كلها، الغرض منها ان يبقى عندك مهاره انك ترمي عينك تعرف تشوف الاجابه فين، تاخد الاجابه تحطها في قلب السؤال. مش انك تقرا القطعه كلها، لانك لو انت قعدت تقرا القطعه كلها الوقت هيخلص اصلا وانت في نص القطعه، حتى لو انت بتقرا طبقه. ففي حاجه يعني مهاره اسمها تقريبا السكيمنج. مهاره السكيمنج دي المهاره اللي انت لازم تشتغل عليها وانت بتطور مهاره الريدنج عندك. السكيمنج هي انك لو عندك القطعه كده، انت مش بتقرا من هنا لهنا، لا، انت بتقرا النص وعينك بتلمح الاطراف. بعد كده بتروح على السؤال وتفتكر انت السؤال دوت ممكن اجابته تبقى فين. فالريدنج ملهاش علاقه اصلا بقدرتك على القرايه، ليها علاقه بقدرتك على استخدام مهارات تانية. وهو ده الامتحان عموما يعني. الامتحان هو بيختبر قدراتك على استخدام مهارات تانية مع المهاره الاساسيه اللي هو الريدنج، اللي هو يبقى انت عندك قابليه للفهم. دي حاجه اساسيه، انت اصلا يعني مش هتدخل امتحان لو انت مش قادر تفهم انجلش، صح؟ لكن لا، هو بيختبر مهاره تانية مع المهاره الاساسيه. نفس الموضوع برضو مع السبيك كده، نفس الموضوع مع الرايتنج، مع كل الكلام دوت. فانا طبعا بعد ما انا عملت الامتحان الاونلاين دوت، بدات اشوف نقاط ضعف فين وتبدا تشتغل عليها، تبدا تحسنها. حلو. طب تحسنها ازاي؟ الموضوع اتفه مما انت متخيل. لا محتاج كتب ولا محتاج اي حاجه من البتنجان دوت. انت محتاج انك تدخل على اليوتيوب وتكتب السكيل اللي انت عايز تكسبها. يعني انا مثلا كنت ضعيف زي ما قلت لكم في الريدنج، كتبت
how to improve reading IELTS، بس كده على اليوتيوب. ازاي تحسن مهارة القراية للامتحان، بس كده حرفيا. وهيبقى عندك آلاف الفيديوهات لو شفتها من هنا للسنتين الجايين مش هيخلصوا. تمام. انت بس عندك انك تشوف بس مثلا يعني اول 5، طبعا اول 5 يكونوا مثلا من 5 قنوات مختلفة، تشوف انهي واحد عجبك وتفضل معاه. تدخل بقى على اليوتيوب شانل بتاعته وتبدا بقى فاهم تشوف كل الفيديوهات بتاعته. هما بيكونوا عاملين بلاي ليست، وانا ان شاء الله هحط في الديسكربشن اليوتيوب شانلز اللي انا استخدمتها بنفسي. يعني انا حضرت الامتحان كله على اليوتيوب، لا استخدمت كتب لا استخدمت اي حاجه، هو كله على اليوتيوب حرفيا. عشان كده انا دايما بقول هو ده استخدامي، يعني هو ده السوشيال ميديا بالنسبه لي، هي اليوتيوب. انا مش بعمل اي حاجه تانية غير اليوتيوب. فضلت هكذا حوالي 7 اسابيع. جه الوقت ان انا هدفع الامتحان علشان خاطر ادخل الامتحان امتحن. الامتحان كانت تكلفته حوالي 4000 جنيه وقتها. ووقتها قلت خلاص هتوكل على الله وهمتحن. دور كورونا على طول. فضلت راقد حوالي اسبوعين 3 اسابيع. طبعا اول اسبوع في الدور دوت كان يعني حاجه يعني استغفر الله العظيم بجد يعني. كانت فعلا ايام ما يعلم بها الا ربنا. ولقيت رمضان خلاص يعني الحمد لله انا كنت بدات اشم نفسي. رمضان كان 4 ايام ودخل. طبعا رمضان دخل من هنا، انا اعمل ايه؟ لازم انزل امتحن، عشان لو ما امتحنتش يعني مش هعرف اعمل حاجه. بالمناسبه في نوعين من الامتحان، في امتحان الكتابي، وفي امتحان اللي على البي سي اللي هو على الكمبيوتر. تمام. طبعا يعني انا انصح اي حد خطه وحش زي حالاتي اللي هو خط مش بيتقري اصلا يدخل الامتحان اللي على البي سي دوت. وانا انصح اللي هو اي حد يعني عموما يدخل امتحان على البي سي حتى لو انت خطك ايه، يعني ده احسن لك بكتير جدا جدا، لان حتى الكتابه على الكيبورد اسرع يعني. وبرضو وقتها انا فاكر في خلال الشهرين دول كنت انا دخلت اتمرنت على سرعه الكتابه على الكيبورد. برضو تقدر تسيرش في الموضوع ده على اليوتيوب او جوجل، وهتلاقي مواقع معينه بتمرن ايدك انك تكتب بسرعه على الكيبورد يعني. زائد ان انت الامتحان الكتابي بياخد فتره اكبر على ما النتيجه تطلع، انما نتيجه امتحان اللي هو برضو اللي على الكمبيوتر بياخد فتره اقل بكتير على ما النتيجه تطلع. فانا برضو انصح في كل الحالات انصح بامتحان الكمبيوتر، ما انصحش خالص بامتحان الكتابي. المهم يعني قلت خلاص بقى يعني والله العظيم يعني اللي يحصل يحصل، وانتهى الموضوع حرفيا. رحت جاي داخل حاجز وكان في وقتها فاضل حوالي مش عارف تقريبا 6 ايام قبل الامتحان. ده كان وقتها تقريبا اليوم الثالث من رمضان حاجه يعني في الحدود ديت. وقلت يعني خلاص انا توكلت على الله، ولا حتى اصلا ذاكرت وقتها ولا اي حاجه. قلت يعني اللي يحصل يحصل، انا زهقت. تمام. جه في اليوم الامتحان دوت كان طبعا يعني صيام وبتاع وكده، وانت عارفين دايما اول اسبوع في رمضان دوت بيبقى اخشم اسبوع يعني، لان بيكون لسه الجسم ما خدش على الصيام. لكن انا قلت يعني ربك معايا وان شاء الله ربنا يوفقها يعني. خدت بعضي يوم الامتحان، رحت طبعا يوم الامتحان دوت تهت اول يوم، لان يعني مكان جديد خالص عني، تقريبا المكان بتاع البريتش كونسل في قلب المهندسين. رحت هناك اخدت الامتحان يعني اللي حصل حصل. طبعا السبيكنج كان زي الزفت، كان زي الخرا حرفيا، لا مؤاخذه يعني. يعني انا ما كنتش بعرف انطق جملتين على بعض. كان يعني الدنيا كلها خرابه حرفيا يعني، بسبب بقى الصيام، بسبب بقى دور الكورونا اللي جاي، بسبب ايا كان بقى. يعني انا مش عايز ارمي حاجه، لكن يعني ما كانش احسن حاجه. اللي هو يعني انا طلعت الامتحان، خلصت الامتحان، قلت لو الليسننج اللي هو الاستماع، لان ده بقى احسن حاجه عندي هي الاستماع. وبسبب ايه؟ بسبب اليوتيوب تاني يعني حرفيا. فقلت لو الليسننج ما شالنيش، اللي هو ما عملش الكاري لبقيه البارتيشنز او بقيه البارتات اللي في قلب الامتحان، انا مش هعرف اجيب على الاقل 5 يعني. انا انتهى الموضوع بالنسبه لي. فضلت بقى في البيت لمده حوالي كان تقريبا ممكن 20 يوم، يعني حوالي اسبوعين وشويه، يعني حاجه بسيطه خالص. لان طبعا في ايام عمل مش في، طبعا ايام في الاسبوع مش بتتحسب ليا ايام غير العمل، اللي هي مثلا الجمعه والكلام دوت. لحد اما النتيجه اتبعتت لي على الميل. طبعا بتفتح الميل، ومن الميل بتروح للويب سايت بتاعهم. الويب سايت طبعا بيبقى ليك بقى اكونت هناك، ده وقت ما انت تيجي بتدفع بتعمل الاكونت دوت. الموضوع بسيط يعني مش معقد. والاقي نفسي جايب 6.0 حرفيا. يعني اللي هو مش حاجة فلكية ولا 7 ولا 7.0 ولا لا، هي حرفيا 6. رقم ضعيف جدا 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 يعني رقم ضعيف بتخلف يا جماعة. والله العظيم انا متأكد ان في ناس
ممكن ما تفكرش تحضر الامتحان دوت، ويدخلوا كده مع نفسهم ويجيبوا مثلا 7. انا متاكد ان في ناس موجوده زي كده، الانجليش بتاعهم حلو كفايه ان هم يعملوا حاجه زي كده. لكن يعني انا بقى اللي حصل معايا وانتهى الموضوع. يعني الحمد لله في الاول وفي الاخر انا خدت غرضي من الشهاده، اللي هو ان انا اسافر خلاص كده يعني. يعني ما هو اللي يرجع لاول فيديوهات ليا هيفتكر ان انا كنت دايما بقول خد اللي انت عايزه واخلع. يعني ما تقعدش تقول انك عايز توصل للبرفكشنزم وانك عايز مثلا تقفل وبتاع وكل الكلام ده. صدقني كل الكلام ده مضيعه وقت، مضيعه طاقه على الفاضي. حط الطاقه دي في الشغل او في اي مكان تاني، تمام. فانا مثلا كان غرضي من الامتحان دوت هو ان انا يجي لي قبول من الجامعه بس كده. هو في الامتحان ده في الاول وفي الاخر عشان خاطر يجي لي قبول جامعه. انا كان غرضي ان انا يجي لي قبول جامعه، جالي قبول كذا جامعه، خلاص كان انتهى الموضوع الحمد لله. مع يعني اخدت الغرض بتاعي، امشي انا بقى. الشهاده دي بقى هم بيقولوا لك تعالى استلمها. فانت بتروح هناك بالبطاقه بتاعتك بتستلمها عادي جدا وبتمضي وبتخلع يا معلم. الشهاده بتبقى بالظبط زي كده. معلش بس بخبي على الرقم القومي وكل الكلام دوت. طبعا مالناش دعوه بالصوره، تمام. يعني بالمناسبه انا تاريخ الامتحان شهر 4 يوم 20، تمام. ممكن اي حد يدخل ويتاكد كده يعني رمضان اللي فات دوت كان في شهر كام. هيلاقي اللي هو يعني كان في حدود برضو الايام ديت، يعني عشان بس مصداقيه. لكن اللي هيشوف الدرجات بتاعتي زي ما انتم شايفين انا الاوفر اول بتاعي 6. رقم عبيط، رقم عبيط جدا. اللي هو equivalent to اللي هو بيساوي البيتس 5. هنا برضو ما عندهم اي 1 اي 2 بي 1 بي 2 سي 1 سي 2، تمام. فانا الايكويفالنت لي البي 2 انجلش. زي ما شايفين الاوفر اول سكور 6. ده اللي هو ده اللي انت بتركز عليه وانت بتقدم على الجامعات. اقل حاجه جبتها كانت السبيكنج، التحدث، جبت من 5.5. واعلى حاجه الليسننج زي ما انا قلت بسبب ان انا كنت بمرن، يعني كنت بسمع فيديوهات كتير جدا انجلش، وهي 6.5. وهو ده يعني زي ما انا توقعت هو ده اللي انقذني الليسننج بتاعي. وبس كده. يعني هي دي الورقه اللي انت محتاجها حرفيا علشان خاطر تعمل لها سكان وتقدم على الجامعات ويجي لك قبول من اي جامعه بقى. بس كده. اخدتها، قدمت. انا قدمت على جامعات كتير يعني بجد. يعني انت فاكر ان انا يعني الدنيا زنقت معايا في الفلوس بتخلف بسبب ان انا اتخبيت شويه في اللي هو ان انا كنت خايف وقلقان مش هيجي لي قبول جامعه. فقعدت ارمي ابلكيشنات كتير هنا. لدرجه ان انا يعني رميت في مجالات بعيده عن المجال بتاعي، بس اللي هو يعني انا عايز قبول، يعني انا عايز قبول، تمام. وما انصحش ان حد يعمل حركه زي كده، يعني حركه غلط يعني. لان في الاول وفي الاخر هم ردوا عليا قالوا لي يعني اللي انت درسته في مصر ملوش علاقه باللي انت عايز تيجي تدرسه هنا، فمعلش. هو خلاص كده انت فلوسك راحت يعني، تمام. الحمد لله يعني. زي ما انا قلت قبول الجامعه بتاعي جالي بدري جدا جدا. ويعني دي كانت الحسنه الوحيده اللي حصلت لي في مشوار سفري كله علشان خلاني اقدم على السكن. والسكن جالي بعديها بحوالي اسبوع او 4 ايام، اللي هو برده جالي بدري جدا جدا. ودي كانت حاجه الوحيده اللي حصلت يعني في سفري يعني. غير كده يعني الباقي كله معاناه زي ما انتم شايفين يعني وشفتوا في الفيديوهات اللي فاتت. واخر حاجه بقى او اخر نصيحه للناس اللي فضلت معايا في الفيديو الاخر، دايما بعمل انا الحركه ديت. practice makes perfect. يعني اتمرن كتير جدا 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 جدا. يعني انت اصلا مثلا ضعيف، انا يعني مثلا هنا انا ضعيف في حته الريدنج، تمام. طب انت ازاي هتطورها بسايد انك هتشوف فيديوهات على اليوتيوب؟ طب تمام، هتطورها ازاي؟ ادخل اتمرن عليها كتير جدا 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 بتخلف، تمام. طب هتتمرن عليها ازاي؟ برضه هتدخل على جوجل، هتكتب انك عايز تتمرن على الريدنج امتحان ايلتس، بس كده. والله العظيم بس كده حرفيا. وطبعا تكتب فري اونلاين او يعني اونلاين فور فري، عشان بس يعني فاهم في حاجات مدفوعه كتير جدا، فانت تكتب انك عايز تتمرن على الحاجات ديت اونلاين فور فري يعني. هتدخل هتلاقي يعني والله حاجات لو حليتها من النهارده للسنتين الجايين ما هتخلص، فاهمني. فانت حل بقى اللي تقدر عليه في خلال الفتره الزمنيه اللي انت حاططها لنفسك تحضير الامتحان. في ناس ممكن تحضر مثلا في 3 شهور، ممكن ناس في شهر، ممكن ناس تدخل على طول وتجيب سكور على حسب يعني انت خلفيتك في اللغه دي عامله ازاي. انا كانت خلفيتي سيئه. وزي ما انا قلت انا كان بس الليسننج عندي هو اللي كويس بسبب ان انا كنت بسمع كتير فيديوهات انجلش على اليوتيوب وبس كده. الموضوع بسيط، ما اعتقدش انك يعني هتحتاج اي حاجه تاني. وصدقني السكور اللي انا جبته ده سكور عبيط، عبيط بتخلف، اي حد يقدر يجيبه. فيعني الموضوع سهل، الموضوع مش صعب. وما تنساش في الاخر لو عندك اي سؤال ليا تقدر تبعت لي على الانستجرام بتاعي تحت، هتلاقي اللينك في قلب او لو عايز تبعت لي على التليجرام برضه هتلاقي اللينك في قلب الديسكريبشن يعني.
فيل فري انك تبعت اللي انت عايزه. لو عايز تكلمني في اي حاجه يعني ليها علاقه بالسفر او ليها علاقه باي نصيحه، هجاوبك على قد حد المعلومات بتاعتي. لو انا ما اعرفش حاجه هدخل اقول لك على طول دايركت انا للاسف ما اعرفش يعني وما اقدرش افيدك. لكن لو عندي تجربه او عندي خبره في الحاجه ديت هرغي معاك كتير يعني، فما تقلقش. ولحد فيديو تاني، سلام عليكم.